الايرانيين فرحانين وديالنا شوفوا على شو دايرين. هو اللي قالوا. بالقانون عميد الشرطه، رئيس الدائرة الامنية الاولى. جا عنده رئيس الدائرة ديال الشرطة ومازال كيخرج عيني. قانوني. قال لي انت راك ماشي قانوني، وباقي كيقول لي انا راه قانوني. علاش كيقلبوه؟ قانوني وجود قانوني، استعمل القوه. قال لي استعمل القوه، راه ما خايفش منه. واحد ديالنا قانون عقنا وباين ديالنا. واش في راسك الحسن الثاني الله يرحمه شنو كان قال على هاد الخميني اللي كيدافعوا عليه؟ اسمع اسمع. صاحبنا السي الخميني اللي كفروا المغرب، هو ما تمشي شهر على المسؤولية ديالته، واللي كفرناه رسميا بفتوى العلماء هذه عامين، لأنه تيقول أن الإمام هو أقرب إلى الله من الملائكة المقربين ومن الرسل وحتى النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.